Les filles، انا هذا هو الحال اللي نحبه. شوفوا، شغل بارد mais en même temps كاين الشمس، magnifique، surtout كي تخرجوا هكذا. دوكا normalement تخرجوا entre amis، دوكا ما بيش راكم تقراو. كملت sport. الله الله، السلام عليكم. شوفوا شكون عند من جيت. ديريش بلاصه. piscine، piscine. كيف piscine؟ كيف piscine؟ piscine. درتو تاع deux places تما، انا واش؟ لا لا، كنا نستناو في الكرسي هذاك. شوف، خمنا فيك وين ما كنتش غاشي، وين تكوني à l'aise. هذا هي قلت لي لونسيها. يلا شو كيف. ميرسي. يا شو اشترت لي ma cousine d'amour. شوفي، Epic Five. So عندنا هون كرتونة صغيره، okay، فيها quelques produits، mais بصح ما باليش واش دارت لي داخل، شنو هما les produits، parce que خليتها عليها. So let's go. مزيان. Bon les filles، لازم تعرفوا باللي انا ما شفتهمش، donc حبيت نديرو unboxing انا وياكم ونشوفوهم ونديكوريوهم كيف كيف. هاد la box، je pense une box complète. Yes. جاهزين نشوفوا كيف كيف؟ 1 2 3. What is this? J'ai adoré. C'est des miniatures. Perfume. Ok, j'ai hâte. So, واش عندنا هنا؟ Quelques produits. C'est des produits originaux. Donc, عندنا le gloss Guizou. Ok. Let's try it. نسيوه. Franchement, j'ai jamais testé de la marque تاع Guizou، mais عجبني مو هكذا Guizou. Yes. عجبني ال packaging. Mais ok. Un rosé. Oh, ريحته تهبل. Genre bonbon. Ok, we will try. بسم الله. ايش رايكم يا جماعة؟ حبيت اللمعة. Okay، اول product، حبينا ولا ما حبينا؟ قولوا لي في ال commentaire parce que انا نشوف les messages تاعكم. تاني حاجة عندنا هنايا blush من عند Yves Saint Laurent. Okay، let's go. حبيت ال packaging. Oh wow، كيما نحبو، يعني كيما نحبو. Oh my goodness، وفيه شوية تاع highlight. I love it. Oh my god، I love it les filles. Oh my god، look، j'adore، j'aime les filles، j'aime. Look، شغل كيما نهار زعما في عرسيت، وهذا qualité شوية un peu plus foncé على هدايا، mais j'aime تاني هذا. Oh my god، j'adore، même cute هكا كي نحط في la pochette تاع ميك اب تاعكم. Cute، so cute. Okay، ça c'est le deuxième produit. Troisième produit. حبيت ال packaging. Oh my god. هذه هي سعادة البنات، صح les filles ولا لا؟ لا. قولوا la vérité، est-ce que ماشي هذه هي السعادة الحقيقيه؟ يعني قولوا لي، يعني la couleur incroyable. وين لقيتيهم؟ وين لقيتيهم؟ قولي لنا العفسه. يعني bon، نتوما تلقاوها عندها، mais هي كيفاش حتى على بالها ب le goût تاع البنات كامل اللي فيه هذا؟ هاي لكم la page، اجروا اجروا parce que j'aime، j'adore، franchement j'adore. شوفوا لي la couleur يتبان منها بلا ما نتيستيه لكم. Et ça، c'est quoi؟ Attendez. Genre، c'est un baume à lèvres. On est d'accord que le packaging، ما نهضروش عليه. هاد الطفلة شكيت فيك، كيفاش تعرفي le teint تاعي؟ والله ما عطيت لها والو، والله العلي العظيم. شوفوا، incroyable. نحب الريحة يعني تاع ال product. Okay، شوفوا لي، بسم الله، ياك انا نخاف. شوفوا، واو، j'adore. هذا وين فهمت. Oh yes، skin glow. Okay، so هذا ماشي زعما تاع full coverage وهذاك اللي يغطي لك و je sais pas، يغطي بزاف et tout. هذا genre la couleur، ماشي la couleur، en fait skin تاعك، la peau تاعك mais plus glowy، plus يعطي لها genre un teint هكا lumineux، glowy et tout. Mais j'adore، انا هكذا نحب par exemple genre ماشي ديك زعما تاع اللي يغطي لي même les، je sais pas، انا نحب عفسه glowy. J'adore، j'adore. C'est le numéro 1، je pense. Yeah، c'est le numéro 1. La pochette اللي تتمنوها يعني راح تلقاوها عندها. اجروا ادوا وحده كيما هادي، اجروا. So girly، so cute، بزاف شابه، تهبل تهبل تهبل. J'adore la bonne qualité، j'adore des bons produits et j'adore les marques. Yes، oui، j'adore les marques. Regardez، please. واش كاين هنا؟ Face palette. I love it. Please look at this. Oh my God. Genre ديروها كاع هكذا في وجهكم. On dirait highlighter. Wow. Please more product، please. Compact powder. Lip glow. هنايا c'est un rouge à lèvres. Ah، j'adore. Genre جاية marronné شوية. Aussi هادوما les filles، les deux rouges à lèvres avec هاد les miniatures تاع Yves Saint Laurent، بزاف هايلين. ريحتهم genre c'est sucré، légèrement floral et ça sent genre la fraîcheur، féminité، تكوني unique. Waouh، j'adore، genre c'est la fraîcheur directe. هذا c'est، je pense، c'est un fond de teint يجي liquide. Deux rouges à lèvres، واحد marron، واحد يجي rouge brique. يا جماعه، رانا نديرو في الترند هذاك تاع الاسئله. روحي شوفي، بداي هذا في تاع 10. شكون طويلة فيكم؟ شكون طويلة فيكم؟ شكون اللي قصيرة فيكم؟ اي. شكون اللي ترقد بزاف؟ انيا. شكون اللي تجي retard؟ كاع. شكون اللي تاكل ما تسناش؟ شكون اللي ضحكتها شابو؟ كاع. شكون اللي قارية فيكم؟ وحده وحده. شكون اللي راهي en couple؟ هذه واعره من ثلاثة. Okay، ما هو أكثر شيء محرج حدث لك؟ انا طحت في طريق، imagine لحقت عند قهوة معمره عباد، والله ما jamais ننساه. قولي والله. مع كاين زوج صوالح، طحت، imagine شفتو في هذاك الاخرين تاع تروطوار وطحت لل côté، تبهديله. على كشكول على صاحبي. وحاجه deuxième، كي انسان يروش لك وتي تروشي له بصح ماهوش معاك. هذيك شحال تصرالي. ليليان. انا تصرالي. المهم انايا غير كيما يا ربي لو البارح وقصات لي بصح نسيتها. انا عم بالي راح تحكي لي البارح. لا غير نسيتها. en tout cas انا اكثر موقف محرج، مرة كنت في البيش تاعي، انا ما خارج كاع الغاشي، اي واحد من يدو باش يعطي له الصرف ولا مول تاع القدام. انا اي واحد من يدو باش يعطي له الصرف ولا مول تاع القدام. انا واش درت؟ شغل تا انا ما خارج كامل غاشي، بكل حشمه قلت ايا OK طيب معليش، رفدي هذيك وعطيها السيد وخلاص. الحكاية زعما ديري un pas، بديت نتجرأ نخرج من zone de confort زعما، ماشي انا نروح نحي له حوايج لي هاكي بتسوقيني، هاكي باغي تسوقيني. Non. I was like اي اكثر موقف محرج صار في حياتي، طحت مع مهبول direct اول ما قاعدين نخرج zone de confort. يا فكرتيني. طحت معاه مهبول وبعد يقول لي علاه كي عم بديني دراهمي علاه، انا نقول له لا سبب باش.